ما يعفيك هذا من احترام الحجاب، لازم اكو ثوابت. اما انا جسم طالع يعني بهذا الملابس الضيقه ما اعرف شلون، ويقول لك والله انا ساهمت، لا، الحسين سلام الله عليه بالسباق يقول لهم كثفوا من ملابسكم، لا تتعرضون لشيء من الابتذال، لا تتعرضون ان الشيء اللي يخالف الحشمة، يخالف الوقار، يخالف العفة، يخالف الحجاب. وان يكون هسه احنا يعني نطالب البنات بالحجاب، طالب البنات بالحجاب مو تغطي وجهها، يعني حتى فهمونا، يعني مو نريدها تلبس بوشيه، لكن نريد الملابس شوية فضفاضة يعني تستر الجسد. لكن بالمقابل اللي نطالب به البنات احنا مطالباتنا هم مو منصفة. ليش؟ لانه احنا عندنا موازيننا مو ما نتعامل مع الامور بموضوعية. يعني احنا نضغط على المراة بالحجاب والولد يتمشى مثلا بالعشار لابس برموده. يابا ليش؟ هذا ولد، هو ادري ولد، يعني انت ولد ما عليك حشمه، يعني ما عليك وقار، ولازم تحترم الجو العام، تحترم الثقافة، تحترم الموروث الاجتماعي، ما يصير. عمي كانت الناس، انا اخاف يقولون متخلف من اسولف، يعني ذيك الناس احنا المتخلفين لو ذيك الناس متخلفة. انا اتذكر الناس كانت اذا يريد يجي للديوان للمضيف الى هذه يمشي بالشارع عبايته يلمها صوبين، اخاف الهواء عالي ويضربه بوجه الرجال. مو جي عمي الحياة اكو العفة الشياب لو مو هالشكل. شنو اللي صار؟ يعني هسه شباب برمودا يتمشى بالشارع ويروح للسوق ويتسوق ويجي ونص جسمه طالع، والله شنو هذا رجال؟ والمراة لازم تلبس حجاب. الولد يرجع الساعة 1 بالليل، ليش؟ لانه ولد ما تعرف بيه وين رايح. لكن بنيه ما تطلع حتى للزيارة. الولد من حقه ان يختار اللي يريدها ويقول ويصيح باعلى صوته، البنية ما من حقها ان تختار اللي تريده. واذا اجى واحد عليه شبهه راده او رغبة يعصبون وياه الا ما ننتهي اياه هذا، لانه شلون يقول انا اريدها؟ مو هيك هذا مجتمعنا، مو غيره. بنيه لازم ما عندها تليفون، حتى صرصور ما عندها صغير، وهذا عنده ايفون حجي ومشبك ويا المغرب وي مدري وين، ويطب ويطلع يطلع من برنامج يدخل ببرنامج. إيه هذا ولد ما له علاقة بالموضوع. طيب شنو الموضوع؟ يعني شو الفرق بين التربية والتربية؟ الولد يحتاج تربيه والبنت تحتاج تربيه. البنت عندنا وفق مقاييسنا الاجتماعية الان تعرض فقط للنقد، فقط للضغط النفسي، الضغط الاجتماعي، وبعدين تبقى نفاتها القطار، هذا ما تحتاج. انت من يصير عمرك 50 سنة ما يفوتك القطار، تظل تدور نسوان. هسه اللي عمره 50 60 وتموت زوجته يترك الزواج يبطل. لكن البنت اذا صار عمرها 30 35 قال لك خلاص هاي فاتها القطار، ادري شنو اي قطار فاتها القطار، انت تصير خوش ادمي ودور لها محطة تركب منها. تقدر لو ما تقدر مثل ما تدور لابنك محطة. ابنك اذا عمره 40 اذا عمره 50 تتوفى زوجته ينفصل الزوجة لو تخليه عازل زوجه. طيب هم ابحث من هاي، اخطب لبنتك مثل ما تخطب لابنك. احنا ترى عندنا ظلم في مقاييسنا. المفروض ان نعيد النظر بسلوكياتنا، نعيد النظر بوضعنا بما يتناسب مع. بس اكو نقطة ببالي لا زالنا في ذكر القطار. وزارة النقل تشتكي من اعتداءات مستمرة على القطار. قطارنا الصاعد من البصرة إلى بغداد وبالعكس، أطفال يضربوا بحجارة، يعني طابوق بحجارة يكسرون منه جام شيء. أرجوكم إخواني، هذه المفروض أن نربي أولادنا، نربي أولادنا على عنصر نسيناه مهم جدا، أن نربي أولادنا على الوطنية. حب الوطن من الإيمان إخواني. إحنا ترى الوطنية انسلخت من نفوسنا بحكم الطواغيت، بحكم الضغط النفسي اللي مر علينا من الدكتاتورية، بدينا حتى وطننا نكرهه. خلينا نربي أولادنا على وطنية، أن هذا القطار حلالي إلي، لازم ما يتهشم. أربي ابني المفروض من يكسر الرصيف يعرف أن هذا ملك عام مال الناس. أربي ابني من يشوف له قلوب مصباح والشمس قوية يروح يطفيه. أربي ابني أن يحترم رجل المرور، هذا اللي واقف يدق به الشمس والمطر والهواء والبرد والحر حتى ينظم السير وحتى الحياة تمشي بانسيابية طبيعية، وواقف يضحي بنفسه والتراب، خليه أحترمه، مو لأنه ما يقدر يحجزك وما يقدر ياخذ إجازتك وتسوق بدون إجازة ما تحترمه. أربي ابني أن يحترم رجل الأمن بالسيطرة، أفتح لك جنطة، تفضل عمي تفتش، أنت تحميني، أنت حرصا على دمائي جاي تأدي واجبك. خلي ربي ابني على احترام المعلم. اللي من رئيس الجمهورية إلى أصغر واحد بالشعب مدين للمعلم، مو مدين للمعلم يعني يصير المعلم. فإذا عندنا يكون الحس الوطني شوية يصعد، نحتاج لنا وطنية، بلدنا محتاج ناس شرفاء، ناس أحرار، ناس وطنيين يلا يقدر ينهض ويتغير واقعه. المهم فالإمام الحسين سلام الله عليه أوصاهم بالصبر ولبس الإزر. بعد حول إلى نقطة أخرى، واعلموا واستعدوا للبلاء واعلموا أن الله حاميكم وحافظكم ومنجيكم من شر الأعداء. بس قد واحد يقول شلون تقول، يعني شلون تقنعني أن الإمام الحسين من يقولهم أن الله حاميكم، وين الحماية صارت؟ شو سببه؟ شو حملت على الأكوار بعد خدورها، الله ماذا تحمل الأكوار. صح، أنا وياك سبيت، لكن وصلت إلى حد الابتذال. خاف واحد يعني يقول لك إنه وصلت إلى حد الابتذال، لا، الحشمة والوقار موجود. الله تبارك وتعالى حاشا لله أن يوصل زينب وأخوات زينب للابتذال. المقام والكرامة محفوظة، سبي نعم حصل، لكن الكرامة محفوظة مو بسبب لطف الأعداء أو طيبة أخلاقهم، وإنما من خل أضرب لك مثل. الحوراء زينب سلام الله عليها دخلت على عبيد الله بن زياد، من دخلت على عبيد الله بن زياد صار يقرها، قالها الحمد لله الذي فضحكم وأكذب أحدوثتكم. طبعا هذا دليل على كفره، مو حدوثه يعني النبوة، يعني ما لها صحة، أنت أصلا مو أنبياء. قالت إنما يكذب الفاسق ويفتضح الفاجر وهو غيرنا، مو إحنا. قال كيف رأيت صنع الله بأخيك والعتاة المرد من أهل بيته. تعبير قدر أجلكم الله، وينم عن المعبر وشخصيته. قالت والله ما رأيت إلا جميلا، ما شفت شيء. هؤلاء قوم كتب عليهم القتل فبرزوا لمضاجعهم، وسيجمع الله بينك وبينهم وتحاج وتخاصم، فانظر لمن الفلج، ثكلتك أمك يا ابن مرجانة. صكت مسامع الكلمة، هو مو سامعها، صكت مسامع الكلمة، لا يما واحد قدر يحكيها ولا واحد من دول الكبار قدر يسولف وياه. وإذا هاي امرأة شنو رد الفعل؟ دائما الطواغيت إذا أحجمت ألقمت بالحجة، شو يرد عليك؟ بالشتيمة، بالسباب، وذا يلوحك بالضرب. فمد يده إلى محزم رجل، أخذ منه صوت وجاء يتخطى الرقاب. تخطى الرقاب شو يريد؟ يريد يضرب زينب. هذا شيء شيخ هادي كشف الغطاء رحمة الله عليه عند المقبولة الحسينية. المقبولة الحسينية سيد عبد الرزاق المقرم يرويها، يقول حدث لي اياها، سولف لي هالحادثة شيخ هادي. يقول قال لي من كملت المقبولة الحسينية، جنابكم تعرفون المقبولة مو؟ أرجوزة شعر يعني، بس شعر مثل المقتل، يعني المقتل على شكل شعر. يقول من كملت المقبولة مالتي وصرت أوديها للطبع، أرد أنقلها على بياض بحيث أكتبها كتابة حلوة سنعة. بديت أكتب، وصلت إلى خروج زينب يوم عاشوراء. ايش كاتب شيخ هادي؟ قايل تود لو أن جسمها مقبور ولا يراها الشامت الكفور. تتمنى الموت بذيك اللحظة ولا تتمنى طلعت بالشارع، لأن زينب ما شايفين لها ظل ولا سامعين لها صوت. شيخ هادي يقول من كملت هذا البيت ورديت أرد أنقل اللي بعده،